السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله في لونيتي 5 لا سومين 2 بالنسبة للغرامير. اذا هو تتم التمارين السابقة، عفوا الدرس السابق ديال لي كومبليمون دو فيرب، كومبليمون اوبجي ديريكت و انديريكت. اذا بالنسبه لهذا الدرس هذا، الدروس اللي غادي يجيو في الغرامير ولا كونجيكيزون والاورتوغراف هي تمارين مصاحبه لدوك الدروس اللي كنا درنا سابقا. اذا غادي نبداو بالغرامير، لي كومبليمون دو فيرب. اذا كومبليمون اوبجي ديريكت او كومبليمون اوبجي انديريكت. اذا قبل ما نبداو الدرس، اذا لوبجيكتيف يعني الهدف من الدرس ايدونتيفي لي كومبليمون دو فيرب، كومبليمون اوبجي ديريكت و انديريكت. اذا هذا هو الهدف من هذا الدرس. اذا الهدف، اذا لي كومبليمون دو فيرب اللي هي المكملات الفعل. اذا كومبليمون اوبجي ديريكت مكملات المباشره، كومبليمون اوبجي انديريكت المكملات الغير مباشره. اذا غادي نبداو على بركه الله. جو مو رابيل. اذا اولا كومبليت لا ريغل افيك. اذا غادي نكملوا القاعده ب انديريكت. اذا عندنا هنا مجموعه من الكلمات، عندنا هنا واحد القاعده، غادي الفراغات اللي عندنا هنا غنكملوهم بهاد الكلمات هادو، سوا انديريكت، سوا بريسيدي، سوا كومبليمون اوبجي، سوا كومبليمون اوبجي ديريكت. اذا غنشرحوا كل وحده على حده. انديريكت اللي هي غير مباشر، بريسيدي مسبوق، كومبليمون اوبجي يعني مكمل، كومبليمون اوبجي ديريكت يعني مكمل مباشر، كمل الفعل مباشر. اذا دون ان جروب فيربال يعني في مجموعه فعليه، لو مو او لو جروب دو مو يعني الكلمه او مجموعه من الكلمات كي كومبليت التي تكمل لو سونس دو فيرب يعني معنى الفعل. ايتان اش غنسميوها؟ اذا هاد المجموعه الفعليه ولا كلمه ولا مجموعه من الكلمات اللي كتكمل معنى الفعل اش كنسموها؟ كومبليمون اوبجي. اذا غنسميوها كومبليمون دوبجي. اذا غادي نعمروا الفراغ كومبليمون دوبجي. اذا هي هذه كومبليمون دوبجي، كومبليمون دوبجي. il peut être direct يعني ممكن أن يكون مباشر. يعني مباشر فينا هو اللي غيكون عندنا، يعني ديريكت فينا هو كومبليمون اوبجي ديريكت يعني الرمز ديالها كومبليمون اوبجي ديريكت. اذا كومبليمون اوبجي ديريكت، اذا هذه مشات لينا وهذه ايضا. اذا او يعني هنا اللي لاحظتوا كومبليمون اوبجي ديريكت يعني غادي نديرو هنا انديريكت غير مباشر، انديريكت انديريكت ها هي. كون إلي يعني عندما يكون، شنو غيكون عندنا هنايا؟ عندما يكون بريسيدي يعني مسبوق، بريسيدي بريسيدي دون بريبوزيسيون يعني كومبليمون اوبجي ديريكت فاش كيكون سابقو اون بريبوزيسيون سواء ا ولا دو كنديرو كومبليمون اوبجي ديريكت. الا ما كانش مسبوق بها فراه اوتوماتيكمون هي كومبليمون اوبجي انديريكت. الان غادي ندوزو جو مونطرين، جو مونطرين. اذا دوزيامون سولين يعني سطر لو جروب فيربال يعني نسطرو على المجموعه الفعليه. et entoure le complément objet direct وغندورو على الكومبليمون اوبجي ديريكت. اذا غادي نبداو على بركه الله. الجمله الاولى، رقيه انتروج لو غارد فوريستي. رقيه انتروج لو غارد فوريستي. اذا غنشرحوها. اذا رقيه تستجوب حارس الغابه. اذا اول حاجه غادي نسطرو على لو جروب فيربال، نسطرو على لو جروب فيربال. اذا لو جروب فيربال قلنا هو لو فيرب وكلشي داكشي اللي وراه. اذا لو جروب فيربال اذا هي انتروج لو غارد فوريستي. اذا هذا كامل هو لو جروب فيربال. دابا الان غادي ندوروا على الكومبليمون اوبجي ديريكت. شنو هو الكومبليمون اوبجي ديريكت؟ قلنا هو اللي كيجي مباشره بعد الفعل. اذا من هنا لهنا هذا كله كومبليمون اوبجي ديريكت. هاو اذا هذا كله كومبليمون اوبجي ديريكت. غادي ندوزو للجمله الثانيه. vous parlez à vos parents. vous parlez à vos parents. انتم تتكلمون مع اهلكم ولا مع ابائكم.
vous parlez à vos parents. إذا الآن غادي نشوفوا نسطروا على لو غروب فيربال. إذا غنبداو بالغروب فيربال. قلنا من لو فيرب داكشي اللي باقي. إذا هذا هو لو فيرب. إذا هذا هو لو غروب فيربال. الآن غادي نشوفوا الكومبليمون اوبجي ديريكت. إذا فين هو لو فيرب؟ ها هو تابعوا ا. إذا قلنا أنا لو فيرب إلا كنتابعوا ا ولا دو فهو كيتسمى لو كومبليمون اوبجي انديريكت. إذا من هنا ما غاديش ندوروا على هذا. مزيان. ندوزو للجملة الثالثة. Ils s'intéressent à leurs plantes. Ils s'intéressent à leurs plantes. فين هو لو فيرب؟ إذا عندنا هو s'intéresse. إذا غادي نبداو لو غروب فيربال. إذا من هنا حنا غاديين. إذا هذا كله غروب فيربال. إذا غنشوفوا دابا الكومبليمون اوبجي ديريكت. قلنا كومبليمون اوبجي ديريكت كيجي مباشرة بعد لو فيرب. إذا ها لو فيرب. إذا كومبليمون عندنا ا. إذا هو كومبليمون اوبجي انديريكت. اذا ما غاديش ندوروا عليه حيت ما فيهش الكومبليمون اوبجي ديريكت، فيه كومبليمون اوبجي انديريكت. غنمشيو للجمله الاخرى. لو غارد اكسبليك لي دونجير. الحارس يشرح الاخطار. اذا الان غادي نشوفوا فين هو جروب فيربال. اذا عندنا ها لو فيرب جروب فيربال. اذا هذا كله جروب فيربال ان كومبليمون اوبجي ديريكت. اذا عندنا ها لو فيرب. اذا هذا كومبليمون اوبجي ديريكت. ها هو الجمله الاخيره. Le feu menace les habitants. قال لك الحريق يهدد السكان ولا الساكنه. لو فو menace les habitants يعني فين هو لو فيرب؟ اذا لو فيرب عندنا هو menace. اذا menace les habitants كله جروب فيربال. الان غادي نبحثوا على كومبليمون اوبجي ديريكت. لو كومبليمون اوبجي ديريكت كيجي مباشره ورا لو فيرب. اذا ها هو لو فيرب. كومبليمون اوبجي ديريكت هو هذا habitant. إذا هذا بخصوص التمرين رقم 2. الآن نمر إلى التمرين رقم 3. إذا التمرين رقم 3 يقول complete le texte avec. إذا نتمموا هاد النص هذا ب إما complément objet direct يعني مكمل الفعل المباشر، إلي complément objet indirect ولا المكمل فعل غير مباشر. إذا غنشرحوا عندنا هنا فراغات لاحظتوا، وعندنا هنا كلمات غنملؤوهم بدوك الفراغات. اذا التمرين رقم 3 قلنا لي كورس هما لحف الشجر. دي زانسوندي هما الحرائق. لي جون بوس اعتذر على التصوير. لي جون بوس هما البراعم الشجر. لي برونش هما الاغصان. دو لا سورفيونس هما المراقبة. إذا لي سوري إي لي ميو. إذا الفئران إي لي ميو هما فئران الحقول. مونج يأكلون. لي سوري إي لي ميو مونج يعني ديجا كنا درنا بحال هذا النص فواحد النص ديال في الكتاب المدرسي. إذا قلنا لي سوري إي لي ميو مونج ماذا يأكلون؟ إذا يأكلون لي جون بوس. إذا نكتبو هنا لي جون بوس. لي جون بوس. إذا هاي لي جون بوس مشات لينا. إيرونج ماذا شنو هي غونج؟ غونج هي يقرضون. إذا حيت الفئران عندهم دوك الأسنان الأمامية كنقول لهم يقرضون كيقرضوا. إيرونج لي كورس. شنو هما لي كورس؟ فين هما لي كورس؟ ها هي لي كورس قلنا هما لحاف الشجر. لي كورس l'écorce des arbres. Le vent et la neige. إذا الرياح والثلوج بريز. الرياح والثلوج بريز اش كيديروا؟ كيهرسوا. شنو كيهرسوا؟ لي برونش. إذا لي برونش. إذا درنا هذه. الآن غادي نديروا لي برونش. لي برونش لي برونش. par imprudence يعني بقلة الانتباه ديال الإنسان لوم بو كوزي يسبب اش كيسبب لي زانسوندي. لي زانسوندي هما الحرائق. دي زانسوندي. إذا غادي نضربوا عليها. s'il oublie d'éteindre. إذا وكينسى أنه يطفي
ان فو يعني النار، ابخي ان بيكنيك يعني بعد نزهه ولا بعد خرجه ولا. اوغوزمون لحسن الحظ كو لو غارد سو بير يعني لحسن الحظ الحارس سو بير يهتم باش يهتم دو لا سورفيونس يعني كيهتم ب مراقبه دو لا سورفيونس دو لا surveillance. اذا هنايا نكونوا سالينا التمرين رقم 3 في الغرامير ديال لو كومبليمون اوبجي ديريكت ولا كومبليمون اوبجي انديريكت. الان غادي ندوزو نمروا للتمرين رقم عفوا لا كونجيغيزون. اذا لا كونجيغيزون المستقبل لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف. اذا ايضا هنايا غادي يكونوا التمارين خاصين بالدرس اللي كنا درنا سابقا في الفيتور سامبل دو لانديكاتيف. اذا شنو هو لوبجيكتيف ديال هذا الدرس؟ هو conjuguer les verbes usuels futur simple de l'indicatif. Donc conjuguer le futur simple usuel de l'indicatif. اذا غادي نبداو بالقاعده اللي هي كومبليت لا ريغل. اذا غادي نتمموا القاعده. اش كتقول القاعده؟ لو فيتور سامبل يعني المستقبل يعبر لو فيتور سامبل على انديكاتيف اكسبريم يعبر اون اكسيون يعني عن حدث كي سو ديرولورا الذي سيحدث الذي سيقع في امتى. اذا يقع في المستقبل يعني في الفيتور. اذا غادي نديرو دون لو فيتور. اذا لا فورماسيون يعني المعلومه اللي عندنا هنا ولا القاعده فيرب ان انفينيتيف. اذا كيتحط لو فيرب كما هو فيرب ان انفينيتيف بلس لا تيرمينيزون. قلنا لا تيرمينيزون ديال بالنسبه لجو عندنا ا اي، بالنسبه لتي عندنا ا اس، il bien elle عندنا ا، nous عندنا او ان اس، vous z، و il avec s ou bien elle avec s عندنا on او ان. اذا هذه هي القاعده. الان نمر جو مونطرين. السؤال الثالث. هنا كاين واحد الخطا بالنسبه للكتاب المدرسي. هنا السؤال الاول، هنا السؤال خص يكون السؤال الثاني، ولكن هما داروا السؤال الثالث ماشي مشكل. اذا كومبليت اتميم لي فراز اون كونجوغون لي فيرب او فيتور سامبل ان انديكاتيف. اذا قال لك هنايا غادي نصرفوا لي فيرب اللي عندنا هنايا في الفيتور سامبل دو لانديكاتيف. اذا demain غدا à l'occasion de la journée de la terre بمناسبة اليوم الأرض nous نحن عندنا لو فيرب بلونتي. إذا غنصرفوه في لو فيتور سامبل اش غادي نديرو؟ كيف قلنا غنكتبو لو فيرب على الانفينيتيف اللي هو لو فيرب كيف ما هو. إذا غنحطو لو فيرب كيف ما هو بلونتي. اش غادي نديرو لو فيرب؟ دابا هنا عندنا لو فيرب بلونتي حطيناه، ولكن خصنا نكتبوا ليه لا تيرمينيزون ديالو فنو. اذا ها جو tu il ou bien elle هانو يعني غادي نزيدو ليه او ان اس. بلونتورون سنغرس دي زاربر، سنغرس الاشجار. اذا هذا هو الجواب. اذا هنايا اسكو عندنا لو فيرب اورغانيزي دي سيجور اون كامبينغ سيت ايتي. اش قالك؟ هل سننظم اورغانيزي اقامات دي سيجور اون كامبينغ. الكامبينغ هما المخيمات، اون كامبينغ ولا مخيم سيت ايتي هذا الصيف. اذا لو فيرب اورغانيزي كيف قلنا غنكتبوه كما هو اورغانيزي، وغنقلبوا على لو فيرب ولا البرونون بيرسونيل اللي بغينا عندنا فو هنايا يعني غنزيدوا ليها او زد. organiser des séjours en camping cet été. إذن le garde forestier حارس الغابة transporter ها هو le verbe transporter بين قوسين l'animal blessé chez le vétérinaire. إذن قالك الحارس الغابة سيحمل الحيوان المجروح عند لا فيتيرينير. لا فيتيرينير هو طبيب الحيوانات. إذن غادي نشدو لو فيرب اللي عندنا كيف ما هو نحطوه transporter
وغادي نشوفوا لو غارد فوريستي شنو كيعوض لينا. لو غارد فوريستي هو اني غتكون عندنا إيل مفرد مذكر، يعني إيل. اذا كتعوض إيل يعني غادي نديرو ا لا فان. اذا عندنا ا لا فان يعني غنزيدو ترونسبورتورا. اذا هنايا غادي ينتهي الفيديو ديالنا. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم، ما تنساوناش باللايكات ديالكم وايضا التعليقات ديالكم اللي كيشجعونا دائما. الى اللقاء.